السلام عليكم خوتي. المهم خوتي نخليكم تسمعوا على هذا الشخص اللي كيقول لكم انه شي حاجة في حقوق الانسان بحال هكا ولا شي لعيبة، انا عمرني عرفتو ما كنعرفوش، ولكن المهم كنلاحوه الناس في تيك توك وغنجاوب على السؤال اللي قال. المهم خليتيه يكمل الهضرة ديالو. شوف هنا هذه المسالة في هذه النقطة ما كاين لا حقوق الانسان لا حتى شي حاجة. تعتدي على رجل الامن وتهرس السيارة ديال المواطن تقول حقوق انسان. خاص القوات العمومية تستعمل القوة ديالها، دير الخدمة ديالها. واسمح لي بسال هذه مجموعة ديال السلاقيط اللي اعتدوا على مواطنين ما ذنبهم حتى شي حاجة، اعتدوا. اسمعني نقول لك واحد القضية بعدا. اول حاجة دينيا ندوي معك على هذه القضية بعدا. اولا ما عند الحق حتى شي بوليسي يتعدى على شي مواطن، وما عند الحق حتى شي مواطن يخرب شي حاجة ديال البوليس ولا يضرب شي بوليس ولا شي حاجة. هادشي خصو يكون بحال هكا باش ما يبقاش داك الحقد والكراهية، خاص بحال هكا يكون بحال اللي دايرين الناس الاوروبيين. اما نقول لك واحد الحاجة، هاد الناس شنو السبب ديالهم اللي خلاهم يجيو هنايا؟ علاش؟ شنو السبب ديالهم؟ علاش ما دويش على هاد القضية قبل ما يجيو في هذاك؟